واخيرا جبت لكم اقوى ثلاثة الخدع في Free Fire، اللي شي حاجة الهربه، اللي شي حاجة لا اله الا الله. اصحاب ال score، اي حاجه، ما عليكم غير تخليو واحد follow، واحد like باش يوصلكم الجديد. يعني خليكم مع الفيديو مع الشرح. هنا راه كديروا سنتيم ديالكم، كديروا ليك الجسد وكتنتقلوا بسنتيم، كتقدموا لقدام، راه كيدخلوكم هنا، كتشدو هنا غير ال score باش تضرب بنادم هنا ما يمكنش. يلا ندوزو مع الخدعه الثاني. عارف الا جيتي دير الوحيد اللي تجي دير هاد البلاصة اللي بالضبط، كاينه بلاصة وحده هي هادي، كتجي كتسد عليك الثلج، كتلوح سنتينو في الاتجاه، كتلوحو شتي فاش كتلوحو ما تنتقلش غير تزيد على يدك اليسار، تمشي على اليسار عاد تنتقل باوريون. يعني خليكم مع الخدعه الثالثة، هادي شي حاجة الا بغيتو تجربوها وصافي، ماشي شي حاجة مهمة.